الو السلام عليكم، حضرتك عبد الرحمن خدمه العملاء يا فندم، تحت امرك اتفضل. معاك ابراهيم الو الو معاك ابراهيم سميع. تحت امرك يا فندم، اتفضل يا ابراهيم. عايز استفسر عن حاجه وفي شكوى عايز ابعتها برضه. تحت امرك اتفضل. كنت رنيت على خدمه العملاء وكان النت لسه مجدده. النت لسه مجدده وكل شويه يفصل واسطره يشتغل شويه وبعدين يفصل تاني. رقم حضرتك كام يا فندم بعد اذنك؟ 010 900 تمام 60 70. تمام. ده الرقم باسم حضرتك، باسم الاستاذ ابراهيم عبد السميع. تمام. فرنيت على زميلك من شويه وقال لي خلي يعني رنيتني معاه لحد ما صلحه وبعد شويه باظ تاني. بس مش ظاهر قدام مني يا فندم، حضرتك اتصلت من شويه. لا ظاهر يا فندم. مش ظاهر قدام السيستم، قدام مني ظاهر ان حضرتك ما اتصلتش من شويه. هو انا اكتب عليك ولا ايه يا ابني؟ طب انت شوف يمكن حد انت اتصلت على رقم تاني يعني، لان مش ظاهر عندي خالص ان حضرتك اتصلت. لا مش رقم تاني. ازاي يعني مش رقم تاني؟ ما هو انا مش ظاهر قدام مني انك انت اتصلت ولا مره. حضرتك الخدمه بتاعتكم معروفه هي رقمها ثابت. ازاي مش نفس الرقم؟ ما هو لو حد رقم رد على حضرتك هيظهر قدام مني على السيستم يا فندم. يعني انا اكذب عليك؟ ما اعرفش بقى، شوف حضرتك انت كلمت مين بقى. بيضحكوا علينا برضه في الاشتراك وفي السرعه. يا فندم احنا ما بنضحكش على حد. امال يا فندم ايه اللي بيحصل ده؟ يعني زميلك يقول لي تصلحك واخش على النت الاقيه فاصل وحضرتك تقول لي مش الرقم. مش ظاهر قدام مني يا فندم انك دخلت اصلا رنيت علينا النهارده. هو انا هكذب؟ السيستم ما بيكذبش. انت حضرتك ممكن تكون اتصلت غلط، لكن انا كل حاجه قدام مني على السيستم اهي. انا لو هتصل غلط هتصل على حضرتك ليه ولا عاوز حضرتك ليه؟ انا عارف. ما تضايقنيش. انا مش عارف كنت انت حضرتك بتتصل ليه يعني. ما انا بقول لك الشكوى دي ليه؟ المهم اقدر بعد اذنك اديني للمدير بتاعك. بعد اذنك بسرعه بس. لا اتصل حضرتك تاني اضرب رقم حضرتك تاني وواحد وثلاث محايد هيحولك للاداره على طول يا فندم. مش هقفل يعني. هنا كول سنتر بس يا فندم، ما بيحولش. هنا كول سنتر ما بيحولش يا فندم خالص. لا بعد اذنك بيتحول عشان كلمت الاتش ار قبل كده. اتش ار ايه؟ حضرتك بتكلم كول سنتر بتاع شركه محترمه. ايه كول اتش ار ايه؟ ايه دخل اتش ار؟ الشهر ده بتاع التوظيف حضرتك، ايه اللي مدخله هنا؟ بعد اذنك عايز حد كبير اكلمه. الو يا استاذ ابراهيم، حضرتك سامعني؟ سامع حضرتك. اتفضل مع حضرتك يا استاذ ابراهيم. ما حضرتك زي ما قلت لك انا عايز النت، المشكله بتاعتي النت يوصل. انا دلوقتي عملت لحضرتك الشكوى. تمام وقابل لحضرتك رقمها. تمام وان شاء الله باذن الله مدار 24 ساعه باذن الله يكون الدعم الفني يتواصل مع حضرتك ويحل لحضرتك المشكله. ما هو نفس الحوار برضه زميلك لسه هيجي عليه. يا فندم وانا كل مره حضرتك الحاجه تقول لي نفس الحوار. ايوه يا عم انا زهقت منكم. طب انا اعمل ايه لحضرتك؟ عندك شركات ثانيه روح اشترك فيها. على رايك انا غلطان. انت حضرتك عمال من الصبح عمال تغلط فيا وانا كده هضطر اقطع الخدمه على حضرتك. مع السلامه يا فندم، مع الف سلامه. الو السلام عليكم. الو لسه فاصلين من واحد دلوقتي. ايه ده؟ يا فندم. الو مع حضرتك يا فندم، اتفضل. اهلا وسهلا بحضرتك. اه مين يا فندم؟ هو حضرتك بتاكل يا فندم ولا ايه؟ اسف مع حضرتك تحت امرك يا فندم، اتفضل. لا يا فندم كده مش هينفع، انا محتاج اقدم شكوى. حضرتك بتاكل. ازاي هقدر اتكلم مع حضرتك دلوقتي؟ يعني ايه حضرتك بتاكل يا فندم؟ ما تقول لي حضرتك انا مع حضرتك حاليا. انت حضرتك شايفني وانا باكل؟ انا مع حضرتك حاليا. اتفضل اللي انت عايزه اعمله لحضرتك. طب ازاي يا فندم انا هقدم شكوى لواحد بياكل؟ هو انت حضرتك فاضي لي؟ هو الاكل حرم؟ لا مش حرم يا فندم، بس حضرتك احنا محتاجين نقدم شكوى، عايز اشوف مشكلتي. عينيا تحت امرك، اتفضل قول لي مشكلتك وانا احلها لك. اتفضل يا فندم. حضرتك انا عندي الانترنت بتاعي فيه مشكله ومش راضي يشتغل ومحتاج دلوقتي، عندي شغل عليه ولازم اخلصه. مش شغل عليا يا فندم؟ انا عندي شغل على النت يا فندم ومحتاج ان النت يكون شغال دلوقتي بعد اذنك. طيب رقم حضرتك كام يا فندم معلش، او الرقم اللي انت عايز الاستعلام عنه بعد اذنك؟ 011 تمام 500 501 500 تمام. الخط باسم اسلام شحته الشحات؟ يا فندم. تمام يا فندم حضرتك تحت امرك، اتفضل. طيب حضرتك دلوقتي انا ما عنديش نت وعايز اشغل النت عشان عايز اشتغل. ما عندكش نت كده؟ روح كده شوف السلك اللي جنب
اللي جنب الراوتر والتك لا عليه. انا نسيت اقول لك يا فندم ان النت بتاعي مش ADSL، ده نت تليفون عادي. ده معناه حضرتك انك مش فاهم انت بتعمل ايه. نت تليفون عادي؟ يا فندم الخط داتا، خط داتا عاديه خالص. طب ثواني كده، السيستم يعني هيدي ثواني كده. ما هو حضرتك لو مركز معانا يا فندم مش هتعمل كده. تصدق بالله، تصدق بمين يا اخي؟ والله العظيم انا من الصبح والله العظيم ما عارف احط لقمه في بقي والله يا اخي. طب دي مشكلتي يا فندم. هو مش ظاهر عندي بصراحه. انا حضرتك كنت مستلف. هو حضرتك متاكد انك فاتح سيستم الشركه يا فندم؟ لا امال فاتح بابجي يا فندم؟ ما فاتح سيستم الشركه ما والله. يخلي حضرتك تاكل، اكيد حضرتك ممكن تلعب بابجي، يعني انا دي مش مشكلتي برضه. لكن حضرتك انت فاتح السيستم بتاع الشركه بتاعتكم؟ والله ده سيستم الشركه يا فندم، لازم يكون مفتوح. ده ايه المعاناه اللي احنا بنعانيها دي يا فندم؟ بتعاني يا فندم. طيب بعد اذنك انا لحد دلوقتي بتكلم باحترام. انا محتاج دلوقتي اعرف فين الرصيد بتاعي. لا اله الا الله، لا اله الا الله. بتتكلم باحترام وانت يعني شويه مثلا هتوتني من اللاب من السيستم ده؟ لا اله الا الله. هتعمل ايه يعني يا فندم؟ ما انا بقول لحضرتك اهو، بقول لحضرتك حلها لك. انا عايز اقدم شكوى في نفسك. حضرتك تكتب شكوى في نفسك دلوقتي. تمام ماشي. والله يا فندم ما في حاجه عندي خالص، ولا ظاهر ان انا عندي في اي حاجه. رجع لي ال 20 جنيه بتاعتي وانا مش عايز منكم حاجه. ارجعها لك ازاي يا فندم؟ ابعتها لي بتليفون كاش يا فندم. هو انا خدتها من حضرتك عشان ارجعها لك؟ روح شوف حضرتك دفعتها فين يا فندم. ادفعها فين يا فندم؟ شوف المكان الباقه مش هتتجدد يا فندم. 20 جنيه وما اتجددتش يا فندم. شوف المكان اللي حضرتك دفعت فيه، يمكن هو خدها وما شحنش. لا يا فندم جات لي رساله ممكن ابعتها لحضرتك على الواتساب. ازاي يعني يا فندم؟ جات لي رساله ان تم شحن رصيدك ب 20 جنيه وجيت اجدد الباقه قال لي رصيدك لا يكفي، فبخش اشوف الرصيد على التطبيق الخاص بالشركه قال لي ان مفيش رصيد خالص وتم سحب الرصيد. طب يبقى اكيد حضرتك كنت سالف من فتره يا فندم. لا ما استلفتش. اكيد بيبان عند حضرتك في السيستم، والا انت مش فاتح سيستم الشركه. لا فاتح السيستم بس مش ظاهر عند حضرتك. لا يا فندم واضح انك ممكن يكون حضرتك خصموا كولتون او اي حاجه يا فندم. لا يا فندم انت مش مركز خالص معايا. مش مركز ازاي يعني؟ لا حضرتك انا شايفني؟ محتاج اكلم المانجر بتاعك. انت حضرتك شايفني؟ ايوه يا فندم انا حاسس باللي بيحصل. حاسس؟ يا فندم انا محتاج اكلم المانجر بعد اذنك. كده حسيت بنت حضرتك بيا؟ يا فندم. لا اله الا الله. حاسس ازاي يعني يا فندم؟ معلش بعد اذنك انا محتاج اكلم مانجر. طيب ثانيه واحده او حضرتك اوجه احاول الخط اللي بعد اذنك. الو. ايوه مع حضرتك. تحت امرك اتفضل يا استاذ. مع حضرتك اسلام يا فندم. تحت امرك اتفضل. دلوقتي انا كنت بتكلم مع موظف عند حضرتكم وبقول له ان انا شحنت ب 20 جنيه وتم خصمها مني بدون ما اجدد الباقه، ومحتاج اعرف الفلوس دي راحت فين وعايز اجدد الباقه ويرجعوا لي الفلوس بتاعتي. تمام. وهو ما امشي بالواجب مع حضرتك؟ لا يا فندم بعد اذنك انا عايز اقدم فيه شكوى. اتفضل. في شكوى فندم. مش سامع حضرتك؟ تقدم شكوى في مين يا فندم؟ ايه ده هو حضرتك كمان بتاكل؟ يا فندم والله ده وقت غدا يعني، راعوا الموظفين برضه عشان الناس تقدر تشتغل معاكم. طب يا فندم انا عايز اكلم مانجر. هو حضرتك المانجر ولا مين حضرتك؟ يا فندم انت بتتكلم شركه محترمه، انت جاي تشكك فينا؟ ايوه يا فندم زميلك ولا الموظف اللي عندكم بياكل وحضرتك بتاكل، انتوا ايه دي؟ يعني مش فاهم برضه. يعني مش لازم الناس. فين مشكلتي هتتحل مع مين؟ طب انا هحلها لحضرتك يا فندم تحت امرك. اتفضل يا فندم. ادي ان ركنت الاكل خلص اهو يا عمي. ثواني بس اشرب بق ميه. تمام يا فندم مع حضرتك. وبعدين؟ ماشي قول لي الرقم بعد اذنك. 03 وحايد. تمام. 500 تمام يا فندم. الخط الظاهر باسم اسلام شحته الشحات. ايوه يا فندم. ماشي. بعد اذنك احتاج بس اتاكد من بعض البيانات. اتفضل. ممكن الرقم القومي بتاع حضرتك؟ حضرتي سامعه. الو. ايوه يا فندم. الو. لا واضح ان الشركه مش عايزه تتكلم معانا اساسا. الو. نعمل ايه؟ يا فندم انا سامع حضرتك، سامعني؟ ايوه سامعك يا فندم. كده تمام يا فندم. شكلك حضرتك اتحركت من المكان اللي انت فيه. مع حضرتك اتفضل. ايوه عايز احل المشكله. ماشي. عايز اتاكد بس من بعض البيانات مع حضرتك. ممكن الرقم القومي بتاع حضرتك او اسم مالك الخط. 2 2 2 2 2 2 5 5 5 5 2 2 2 2 5 5 5 5. يا فندم هو انت حضرتك شايل رقم مميز؟ ايوه يا فندم حضرتك مالكش دعوه، ده الرقم هو بتاعي. في خط بيبدا ب 2 2 2 5 5 5 5. خطي. انت هتعمل زي حضرتك واحد بيكلمني من شويه بيقول لي رقم 4 ستات، يعني انا اعمل ايه ب 4 ستات انا؟ 4 رجاله مش مشكله يا فندم، انا ماليش ذنب. حضرتك دخل الرقم وهو هيجي.
تاني 2 2 2 2 5 5 5 5. 6 6 6 6. ايوه مع حضرتك يا فندم. تمام اتفضل يا فندم. تمام. ممكن اعرف اسم حضرتك بس؟ اسم مالك الخط؟ اسلام شحته يا فندم. ثواني يا فندم. حضرتك قولي بقى المشكله، كنت حضرتك بدافع بكام؟ شاحن بكام؟ ب 20 جنيه الحلقه. طيب يا فندم انا حاليا يعني هرجع لحضرتك ال 20 جنيه تاني. تمام. وتقدر حضرتك تستخدمها في اي رصيد، ده مفيش ادنى مشكله خالص، او حضرتك تجدد بها الباقه مفيش ادنى مشكله برضه يا فندم. واحنا تحت امرك في اي وقت، وكلمنا في اي وقت يا فندم. شكرا يا عم، مش عايزين حاجه تانية، مع السلامه. طب ليه يا فندم؟ ليه يا فندم؟ ليه يا فندم؟ تيت واقف السكه في وشي. بنتكلم او موضوع حلقه النهارده عن مشاكل الانترنت ومشاكل خدمات العملاء، ومعانا واحد معدي مش عارفين هو مين، هنساله دلوقتي هو المشاكل اللي بتواجهه. اهلا وسهلا بيك يا فندم، نتعرف باسمك. ابراهيم عبد السميع معاك. اهلا وسهلا بيك يا فندم. اهلا بيك. دلوقتي حضرتك احنا عايزين نعرف هل حصلت لك مشكله مع خدمه العملاء؟ لا ده يوميا. ازاي يا فندم؟ كل ما نعمل شكوى الشكوى بتترفع، ما اعرفش بتترفع ولا لا، بس الحلول كلها بتكون مؤقته. ايه ابرز المشاكل اللي حصلت لك الفتره الاخيره يا فندم؟ الفتره الاخيره ان احنا لسه مجددين النت وكل شويه بيفصل. الحلول كلها مؤقته، كل ما رن على حد يعمل لي الحل مؤقت يوم او اتنين وترجع برضه الشبكه بتبوظ، يا اما بطيئه يا مشاكل كلها. وهم الشركات بس شاطرين في العروض والاعلانات بس. طيب يا فندم. استسلم شحته. اهلا وسهلا يا انا فندم. بحب حضرتك جدا والله العظيم، بحب حضرتك جدا والله العظيم. طب حضرتك مين يا فندم؟ عرفنا بيك. انا عبد الرحمن والله بحب حضرتك جدا. اهلا وسهلا والله فندم. العظيم. طيب حضرتك مين حضرتك؟ انت مش عايز تسلم عليا يا استاذ اسلام؟ حضرتك مين بس نتعرف بيك؟ انا واحد من متابعين حضرتك والله، ومعجب بحضرتك جدا جدا يعني. طيب احنا عندنا موضوع حلقه حضرتك ممكن تجاوبنا عليها دلوقتي. ايه اللي حصل لك مع خدمه العملاء؟ ايه اللي حصل لك مع خدمه العملاء الفتره الاخيره يا فندم؟ خدمة العملاء والله العظيم يا فندم. الناس محترمين جدا، وربنا يكون في عونهم بصراحة. وما فيش مرة بصراحة كلمتهم غير ما يعني ايه بيخلصوا لي الخدمة، الحاجة اللي انا عايزها ومحتاجها، والحمد لله. الكلام ده تطبيل يا فندم؟ وانت شايفني تطبيل يا فندم؟ لا والله انا بقول كل واحد يعني بيقول اللي له اللي عليه عشان الكاميرا. طب يا فندم بعد اذنك، يعني هل ده كلام نابع من جواك ولا بتطبل للشركات؟ نابع من جواه. هو ميه يا فندم؟ هو ميه حضرتك؟ لا يا فندم، اصل ده كلام غير منطقي. لا بجد، هو فعلا في بعض في بعض الاحيان يعني طب معلش هجيب بس الاستاذ اللي كان معانا، الاستاذ ابراهيم يحضرنا. اتفضل يا استاذ ابراهيم. تعالى يا فندم اتفضل. طيب حضرتك دلوقتي الاستاذ عبد الرحمن بيقول ان ما فيش مشاكل خالص في شركات المحمول دلوقتي، تقدر ترد؟ ايه لسه متوظف جديد في الشركه، فعشان كده لازم يطبل، ولازم يطبل بزياده. انا بقول كده برضه ان هو اصلا ممكن يكون شغال خدمه عملاء، فبالتالي مش ما يعرفش المشاكل اللي بتواجه العملاء الحقيقيه. اكيد ده تاني يوم يترفد على طول لو ما قالش الكلام ده. عايزين رساله موجهه للشركات وحضرتك رساله موجهه للعملاء، ونشوف كده. اتفضل يا فندم. لا ما هو زي ما قلت لحضرتك في الاول، كله بيعمل عروض حلوه، بس على ارض الواقع ولا ساعه ما بتلاقي النت شغل النت ما بيكونش شغال يعني، السرعه بتكون بايظه، او كل شويه تشتكي وهو يصلحوا لك مؤقت وخلاص. شكرا ليك يا فندم، شكرا لحضرتك. وحضرتك تقدر توجه رساله؟ كان الله في عونكم وربنا يصبركم، ان شاء الله باذن الله الايام اللي جايه ان شاء الله يعني تحسوا ان في اوضاع احسن والدنيا احسن، والناس اللي بتشتكي من الموضوع ده ممكن يحصل بعض الاحيان كده، لكن برضو يعني رساله للكول سنتر يعني ايه، كلموهم وشوفوهم واسمعوا منهم، يعني اشتغلوا سوا منير بشويه، ما فيش مشكله خالص يعني. طيب شكرا لحضرتك يا فندم. شكرا لحضرتك. خلاص شكرا. وان شاء الله كان معكم اسلام شحته من الحلقه الاخيره في العملاء وخدمه العملاء والمواجهه بينهم. شكرا ليكم.